Finale لعشاق اللعب الجميل. هذا هو العنوان ديال الفيديو. اللي كيتفرج، اللي كيبغي يتفرج في كرة الدور، اللي كيبغي يشوف في اللعب الزوين، تفرج في ال finale. هادشي اللي غادي نقول لك اليوم. جيت لك بال tenue ديال البارسا حيت finale كانوا كيتخيلوه كاع مشجعي برشلونة بين ليو ميسي ولامين يامال او لامين جمال او قول لي اللي عجبك. خويا غادي يهرب ليا ماتش اوفى بكاع الوعود، ماتش واعر، ماتش سوا من الانجليز سوا من الارجنتين واعرين. ميسي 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 سالا معايا، ميسي جوج ديال les assists سالا معايا. خويا شارف وكيلعب ليا 100 دقيقة صاحبي، لاعب ليا ماتش، لعب ليا صاحبي 3 سوايع ولا ما عرفت شحال. ميسي ما لقيت ما نقول صراحة، ما عرفتش منين غادي نبدا لكم في هذا الماتش، ما عرفتش. الا جينا للانجليز، بيكفورد دار ماتش خيالي، بيكفورد دار ماتش واعر ولا في الاحلام. بيلينغهام ماشي كما كيبان مع الريال، هاري كين ولا في الخيال. كيبان لي انا توخيل دار الهبلة ديال الركراكي، بان لي انا الركراكي اليوم في الدقيقة 70، دخل في بلاصة توخيل. هادشي اللي بان لي اخويا. خويا عندك اصاحبي، عندك احتياط واعر خويا، ما يمكنش تدخل لي هذوك الزرقين، ما يمكنش. واخا تكون رابح بجوج، واخا تكون رابح بثلاثة، ما يمكنش تدخل ليا داك الكم الهائل في الدفاع. انت راك الانجليز اخويا، واش ما كتعرفش التاريخ ديالك؟ دوي. الارجنتين الا جينا نشوفوا ال terrain، ولا جينا نشوفوا ديك الحرقة، فهمتي؟ الا جينا نشوفوا الحرقة اللي كتنوض في ال terrain، والله اخويا ما عندي ما نقول، ما بقى عندي ما نقول الاخوان. في المغرب كنفتقدوا لهاد خويا، حنا في المنتخب كنفتقدوا لديك الحرقة صاحبي على الفريق. فاش كتشوف صاحبي الارجنتيني فاش كيصفر faute، فاش كيصفر الحكم faute على المنتخب الاخر، كينوض صاحبي كيغوت، وحنا اخويا كتخسر ليه كره حكيمي كيبدا يديرها. باش شوف شتي، نقول لكم واحد الحاجة، الكاع اللي وصلوا للنصف والله حتى يستاهلوا ويستاهلوا ويستاهلوا ويستاهلوا. ديك اللعيبة ديال الماسونيه ولا داكشي بغا داكشي اخويا، راه كنبانو بحال الجزائر وحق الله. فاش كتقولوا هاد الهضرة راه كتبانو متخلفين عقليا اصاحبي، فهمتي؟ عمر اللعابه ديالنا لعبوا في المستوى العالي قد هكا. واش مثلا انت المغرب واش يمكن لك ترجع بجوج؟ واخويا ما كنشوفهاش. سمحوا لي دخلت في هذا سميتو، ولكن اخويا فاش كنجي نشوف اللاعب الارجنتيني وال terrain اخويا، terrain بوك بالجماهير، terrain واعر. شوف الارجنتين كتاكتيفا لك سيدي في الدقيقة 70، الدقيقة 70 اخويا كيبان لك ماتش خار. ميسي دار ماتش خيالي، انزو الصراحة كيبان ليا واعر من كاس العالم ديال 2022 هو كيبان ليا واعر. ولكن من النوعية ديال اللاعبين انزو باراديس ديبول كيبانوا مع المنتخب ديالهم اكثر من الفرق. كنشوف هاد اللاعبين كيعطوا في المنتخب. راه كنشوفوا روميرو حتى هو، روميرو ما كيبانش مع الفريق توتنهام، ولكن كيخرج ماتشان واعرين مع الارجنتين. شوف والله ما عندي ما نقول. واش ندوي على ال finale، واش ندوي على النصف، واش ندوي على اللاعب الجميل في هاد الكره. الكره واعرة. شوف بالنسبة للانجليز وبالنسبة للارجنتين بجوجهم فرق واعرين. كما قلت في الفيديو الفايت، هاد الماتش فخ. شحال من واحد غادي يقول راه الانجليز اللي مرشحة، وانما راه الارجنتين. الارجنتين كنشوف انا الفرقة اللي ما كانوش المنتخبات اللي ما عليهمش الاضواء هما اللي مشاو لل finale. هادشي اللي كنشوف انا صراحة في هاد ال coupe du monde هادي. كنشوف بانه اسبانيا ما كانتش مترشحه تمشي لل finale، وحتى الارجنتين ما كانتش مترشحه تمشي لل finale. ماشي كنقول لك ملي بغات تبدا، ولكن ملي بدات. فاش كنشوفوا الارجنتين كيفاش بدات، ما بداتش بمستوى جيد، او بمستوى كتشوف شحال من واحد كتقول ليه شكون يقول لك راه المكسيك كتقصي لك الارجنتين. او لا المنتخب كتشوفوا منتخب ضعيف جدا. شابو الكاع، والله عرفتي ماتش هرب ليا. جوج ديال l'assist ديال ليونيل ميسي. ميسي لعب اخويا ما يمكنش. سيميوني هبيل كالعاده. اش غادي نقول لك، ديال ليفربول نسيت سميتو اخويا، واعر حتى هو داك الصلع ولكن ضيع poteau. توخيل هذا درس ليك، هذا درس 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 باش coach عالمي، coach كيفاش دخلتي المباراة، كيفاش خليتي ليهم بالون وخديتيها وماركيتي، كيفاش جيريتي الماتش. coach عالمي صراحة، ما عندي ما نقول الا دوك التغييرات. هادشي كيطرا بنقص الخبرة على مستوى المنتخبات، حيتاش مدرب جبتي من الفرق كيدرب شي فرقه راه ماشي بحال شد منتخب. راه حتى مدرب في منتخب راه صعب، كنشوفها صعب وصعب وصعب من يشد فرقه، ما يمكنش تحمل عليه كاع المسؤوليه، فهمتي. التوخيل كنشوفو دار اللي عليه، كنشوف بنا واحد المنظور، وانما هو ما عارفش التاريخ ديال الارجنتين، وما عارفش ال terrain فين اللعب، وما عارفش المسؤولية اللي محموله على الارجنتينيين واللعابه ديالهم. ما يمكنش يخليو ليك ماتش خاوي، ما يمكنش اصاحبي. كنشوف اخويا، كنشوف المستوى ديال الارجنتين مستوى عالمي صراحه. كنشوف finale غادي يكون ولا في الاحلام. حتى كاع البرصاويين تلقاه، اي برصاوي واي، حنا ما نقولوش برصاوي، ارسنالي، المهم كيبغي الفرجه، كيبغي الكره الدور، غادي يعجبو هذا ال finale. شي واحد لا علاقة ليه بالفراق الكبار غادي تلقاه جالس في القهوة كيتفرج. صراحة احسن finale كنشوفو وكنت كنتخيلو هو الارجنتين واسبانيا. من ناحية كقصة هتكون واعره، فهمتي. كنشوفوا لامين يامال فاش يلاه بدا كان مع ميسي في ديك التصويره الشهيرة اللي كان مدوش ليه ميسي، او غير تصويره عادية ماشي مدوش ليه، حنا كنقولوا مغاربة دوش ليه، فهمتي. لدابا ميسي نهاية كاس العالم، اخر كاس العالم ديالو، لامين يامال اول كاس العالم ديالو، غادي يتلاقى بمعزه، يتلاقى باسطوره، غادي يتلاقى باش ما بغيتي. كلاعب يكون بهذا السن وتلعب بهذا المستوى، صراحة ماشي كأي لاعب. ما يمكنش نطيحو هنا في مقارنات بين كريستيانو وميسي، كيبقاو بجوج اساطير. باش نكون معكم انا واضح، كل واحد و les qualités ديالو، كل واحد كيفاش كيلعب، وكل واحد والشخصية ديالو، وكل واحد وال caractère، كل واحد، فهمتي. ما يمكنش تجي تقارن ليا بين جوج لعابه. كنشوف بان اللعابه ديال الارجنتين كيلعبوا من اجل اللوغو، كيلعبوا من اجل دوله، كيلعبوا من اجل منتخب، كيلعبوا من اجل ليون ميسي، كيلعبوا من اجل الملايين ديال الناس واقفين موراهم. الا جينا نقارنوا بين الشخصيات اللي جاو النصف المنتخبات، راه كنلقاو هادو هما المنتخبات اللي مزيانين صراحه. الدوليه، انا كمغربي انا ما كنشوفش المغرب كانت كتستاهل تجي النصف. ما يمكنش انت اخويا كانت كاينه عندك faute ديالك، ما يمكنش انا ما كنشوفكش كتاكل، ما يمكنش انا ما نشوفكش كتاكل ليا ال gazon. انا خويا خصني نشوف كتاكل ليا ال gazon، خصني نشوفك اخويا كتغوت، فهمتي. الطريقة باش كيلعبوا اللعابه الارجنتين ما عليهمش واحد الاضواء بزاف مقارنة بالانجليز، ولكن خرجوا ماتش خيالي، ماتش ولا في الاحلام. ماتش منين غادي نبدا؟ واش من الوسط؟ واش كيفاش كتخرج كره؟ واش المضاربه؟ واش مارتينيز؟ منين غادي نبدا؟ ما عرفتش. الا جيت ندوي غير على الارجنتين غنكون ظلمت الانجليز، غادي نكون ظالم الانجليز، حيتاش الانجليز كيفاش كتلعب وكيفاش لعبات من الاول د الماتش حتى الدقيقة 70، كنشوفها كان عليها التاهل. الصراحة كان عليها التاهل، وانما راه شوف، بما انك كاين في كاس العالم اخويا، راه خصك تلعب ليا ماتش كامل من A حتى ل Z، فهمتي. خصك تضرب ليا بالخصوص الدقيقة 70. كنشوفوا شحال من فرقه رجعات، شحال من trophée مشى، شحال من قصص طراو، فهمتي. كنشوف انا الارجنتين واخا غادي توصل لل finale شوية الحالة البدنية ديالها طايحه. وانما احسن finale كنشوفو صراحه. بيكفورد كيستاهل رجل المباراه، شحال من كره حيدها تحت الشبكه. بيلينغهام ها ال bonjour ديالك، واخا ما تبانش هكا مع الريال. هاري كين واعر، رايس ما كنشوفوش عياه العام مسكين عيا. صافي هادو هما الصراحة اللي كنشوفهم بانوا في الماتش. غوردون بلا ديك البيت اللي ماركا ما كنشوفوش الصراحة اللاعب بمستوى البارسا. باش نجيكم ليشان، غوردون ما كنشوفوش من المستوى الجميل ديال البارسا، باش نجيكم انا من الوضوح، من غير البيت اللي ماركا، من غير كيفاش تبلاصه، من غير كيفاش، وانما كنشوف صراحة كنشوف خصنا واحد ال caractère اخر من غير غوردون. كنشوف بانه كون خدموا بزاف على الصفقة ديال الفاريز حسن من دوك اديمي وغوردون. انا هادشي كان بغيت يبين لي العكس فاش يجي مع البارسا، ولكن كنشوفو بحال style ديال راشفورد، غير هو غوردون في رجلو مصلوحه، رجلو مصلوحه على راشفورد، ال finish مصلوح عنده على راشفورد. صراحة هادشي اللي كنشوف، هادشي اللي بان ليا في الماتش. راه ما لعبش ساكا، ما لعبش مادويك ولا ما عرفتش سميتو، حتى هو كيلعب في الارسنال، بسبب الخزان الذهني والخزان، فهمتي، ما يمكنش يعطيو لك حيتاش عياو. هادشي اللي كاين، هذا اللي هادشي اللي كاين. ماتش كبير، ماتش كبير صراحه، ماتش واعر. مهم سواء الانجليز تستاهل صراحه، كون طلعت الانجليز كنشوفها تستاهل. كون طلع انا ماشي داك المتفرج اللي ما كنبغي زعما شي فرقه تطلع، لا لا، انا محب للكرة فقط، فهمتي. لذلك انا من مشجعي برشلونه، واخا زعما الالقاب غائبين. هادشي اللي كاين الاخوان. او كنبغي نشكر اي واحد اللي كيدير j'aime، كنبغي نشكر اي واحد اللي كيدير commentaire، كنبغي نشكر اي واحد الميساجات، واخا ما كيجيونيش ميساجات بزاف، ولكن شوف والله الا صراحة من القلب، واخا عاد بادي، وانما كنشوف الحب ديال الناس من les j'aime، من les vues، من les abonnés. صراحة كنقدر كلشي، وتحياتي الاخوان وشكرا بزاف. وموعدنا ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما عرفناش الصراحة اين موضوع، وانما حنا في هاد la chaîne كندويو فيه على كلشي. اي حاجة سيدي ضرك في قلبك قولها لينا في commentaire وغادي نعالجوها ان شاء الله. اي حاجة بغيتي ندويو عليها، سواء في الكره، سواء في الفوكا، سواء في اي حاجة، ما علينا الاخوان. المهم تحياتي لكم وشكرا بزاف، يلا كنشوفكم.